اليوم راح نجرب الريوق بالاعظميه يم حساني. طبعا بالريوق المطاعم الشعبية تعطيك نكهة بالريوق من الاخير من ناحية الجودة والطعم، والحلو اذا كان المطعم مرتب ونظيف وكل التحضير يصير قدامك. بيش نبدي؟ هسه نبدي بالمخلمه حبيبي. الطماطه، هذا اللحم مسلوق، هم حمسه شوية شوية ملح. ومسوي دايت عادي. هاي الثانية. هسه شوية تتنصى النار، تتحمص، تتقبغ. ما شاء الله، عاشت ايدك، كل نقطة بيها مستوية. يتخلى الخبز بالماعون. هاي البطنج. شوية طماطه. هذا الدهن الحور. هاي مرحلة التفرقع، تنزل هاي البيضة البيضة. فوق الباقله. كاي ماله ولا هذا. هاي الوجبة الاهم بالريوق العراقي. بايام الدلال فقط. هسه كمل اجمل ريوق عراقي. بسم الله على ثريد الباقله ليمون، الكاهي والقيمر، قطعه من القيمر، قطعه من الكاهي. خرافي خرافي. الصمونه العراقية، البسطرمه، خذ لك قطعه صغيرة. صدق لو قلت ريوق خفيف. كباب عروق وبيض، البورك، المخلمه. حساني بالاعظميه بالاصل معروف بالدجاج. عندنا الدجاج المجمد هذا، وهذا الدجاج الذبح، دجاج على صينية مال تمن، والتمن الاحمر العراقي المضبوط، تجي وياها كاسه مرق حسب اختيار الزبون، يا اما تبسي يا اما فاصوليا، ويجي وياها بعد باقي الحبشكلات، كل هذا ب 17,000. اليوم عمار كان يم حساني للاكلات الشعبية بالاعظميه مقابل حدائق النعمان.